الو. ناروز، ياي wow، ما عم صدق انا. خير خير. قوم قوم غني. مين؟ ليش نايم؟ فيق. مين؟ مين؟ فيق لك انا. مين انتي؟ شوف خلف الحدود في جنود يهود، في فهود بقصور، في شعب عم يموت بجنون، جثث بالمحيط تفوش بالليل وسكون، بحر ايجي مسكون بجثث طايفة مزيون، كل يوم بضربة طايشة عم كون صامت. بيكرهوني لانه قلت انه شعبي حاقد، بيكرهوني لانه من تمي بيطلع بزاق على ال faces. نحنا كلنا جوانا في many races، هروب من الحقيقة بتلاقيني طلعت بوشك، ما اتفقنا فالله فرق فينا ب many places. بحب اني غني ع beats بس بلا basses، مفوت لعندك على الخاص لحتى انشر ال cases، ما بعمل لك تاجات على تركاتي، مع ذلك بجيب مشاهدات عالية، مشاهدات فانية. الشهرة رخيصة كتير، ممكن تنمحي بحلول الفجر. اقرب مثال على كل كلمة عم بحكيها اسماعيل تمر. لاشقين ال rap music مثل الفجل، اي طفل قادر انه يكتب lyrics هبل، اي حدا قادر انه يمسح شغل حزب، اكيد رح يوصل بسرعة البرق بس يكتب كذب. ما بذكر اني استعطفت شعبي حتى انشهر، بالعكس انا وقح مشهور 100 فوق الصفر. مليت من الموسيقى لهيك وقفت، تركت لك قناتي على اليوتيوب وما تعلمت، اعطيتك خبرة وهندسة مع ذلك ما تثقفت، بتفتح بوجهي جبهة وانت فلواتي ما جبت. سميت هال track كول قمح لانه لو بجتمع مع مقيد باستديو من عيد المسح. What the fuck? What the fuck? لا لا لا.